بص في ناس مش محترمه، في قطرين واقفين في اليوب. سامعني؟ سامع. حاطين جثث على جايبين تصوير اللي فيه ناس حاطينها على القضيب، ويقول لك ادي السكه الحديد. خلي اي حد من اللي بيصور يكذب الناس اللي مش محترمه ديت بعد اذنك، قبل ما تصوروا فيه حاجه. انا مش شايف حد ميت ولا حاجه. فين الميتين اللي هم بيتكلموا عليهم؟ فين هم؟ عشان يبطلوا كلام على الناس الكويسه بس.